من برا مفتوح. من برا مفتوح، مساحة للرأي والحوار. قدر تكلم، عبر، ناقش، نفتحوا جميع الأبواب أمام كل الأصوات. من برا مفتوح، الكلمة الحرة كتصنع الفرق. تابعوا مع حنين بوخاري من برا مفتوح كل يوم سبت ابتداء من الساعة 5 مساء على شبكة راديو بلوس. أهلا ومرحبا بكم مستمعينا الأوفياء أينما كنتم. نحييكم من إذاعة راديو بلوس في حلقة خاصة والتي نخصصها لملحمة خالدة عنوانها ملحمة الحسم. ملحمة جسد فيها المغاربة من الشمال إلى الجنوب أسمى معاني الإيمان بالوطن والتشبث بالهوية والوحدة التي لا تقبل التجزئة. اليوم نستحضر المسيرة الخضراء التي أطلقها جلالة المغفور له الملك الحسن الثاني طيب الله ثراه، ونجدد العهد والوفاء تحت القيادة الرشيدة لجلالة الملك محمد السادس لنقول للعالم أجمع أن الصحراء كانت وستبقى إلى الأبد أرضا مغربية في القلب والوجدان والتاريخ. في هذه الحلقة مستمعينا متتبعين الأوفياء سنرافقكم عبر فقرات تستحضر بطولات الماضي وتجدد الأمل في مستقبل عنوانه التنمية والوحدة والسيادة. مستمعينا الأوفياء، نستضيف في هذه الحلقة شخصين عزيزين: الأستاذ محمد عز الدين سيدي حيدة رئيس الفيدرالية المغربية للفنون الشعبية، والفنان المراكشي الملقب بالبلان سيدي عبد الصمد الكسيس عضو بفيدرالية الفيدرالية المغربية للفنون الشعبية. نبدأ هذه الحلقة بقطعة غنائية وطنية من الفنان الحاضر معنا سيدي عبد الصمد الكسيس. سيدي عبد الصمد، مرحبا بك بعدا. بارك الله فيك. قرب حدانا سيدي عبد الصمد. ساعة مبروكة سيدي حنين الغزال، هذه ساعة مبروكة اللي جمعتنا ثاني الوقت مع بهذه المناسبة اللي اعتزاز المغاربة مجموعين، وحنا راه اللي قال هذاك راه اعلام واحد اللي هو والشعار الواحد اللي هو الله والوطن والملك. نعم، يلا سيدي عبد الصمد أراقول. واخا سيدي على هاد النغمات. رمال الصحراء من جاورك هلا الكتبية، رمال الصحراء مجاورك زينة سمية، رمال الصحراء مجاورك هلا الكتبية، رمال الصحراء مجاورك زينة سمية، رمال الصحراء مجاورك هلا الكتبية، رمال الصحراء مجاورك أجينة سمية، 7 رجال جيف ربي لي غارة يا سيادنا، 7 رجال جيف ربي لي غارة يا سيادنا، دمنا انت واسم الله هي مفتاح كلنا، من سبق انا المطلب الموجود الله ربنا، الحي الفعال كرمنا بالهادي طه شفيعنا، من بيه اتصال عليه صلى ربي وامرنا حينا،
صلاة لا زالية الشرفة صليوا على إمامنا 7 رجال جيف ربي لي غير يا سيادنا. نبدا بالحنصال بن علي سيدي اسمع يدوزينا والقاضي عياض طالب ويرغب مولانا يودينا. ويلا داق الحال السبتي ابو العباس سيدنا والجازولين المطلب الموجود الله ربنا. تباع المفضل من امدادو عرفت صلاح غربنا والغزواني قال يا الشرفة صليوا على إمامنا. من شح الحمال الإمام السولي ما يجوزنا دون عداد شحال من قدم بصالحك داك بالغنى. إن شاء الله بنقهور جنة واجفوا لله رمال الصحراء مجاورك هلا لا الكتبية رمال الصحراء مجاورك ولا لا الكتبية رمال الصحراء مجاورك واجيني السنية أمهلي إن شاء الله بنقيرو جنة جيفو لله لا إله إلا الله العزيز رسول الله. إذا تنحيو بحرارة سيدي عبد الصمد لوكسيس الفنان المراكشي الملقب بالبلان، فكنشكر جزيل الشكر على هذا المقطوعة الغنائية الوطنية بامتياز. إذا سيدنا المستمعين والمتتبعين أكيد حضر معنا قامة فكرية ورئيس الفيدرالية المغربية للفنون الشعبية سيدي محمد عز الدين سيدي حيدة، محمد عز الدين سيدي حيدة. طبعا كنشكرك سيدي عز الدين على تلبيتك الحضور معنا في البلاطو وتأتيت برنامج منبر مفتوح. شكرا سيدي حنين على الاستضافة، ومن خلالك تنشكر الجمهور المستمعين على تتبع هذا البرنامج الشيق والغني بالأفكار ديالو وبالإبداعات ديالو. نعم، إذن بداية طبعا كان لنا متابعة متميزة لواحد التظاهرة اللي نظمتها أمام قصر البلدي، غادي نعرجوا عليها بشكل مقتضب. طبعا هذه التظاهرة اللي كتحمل في الطيات ديالها واحد العديد من الرسائل الوطنية بامتياز. الأمر هنا يتعلق بملحمة الحسم. تكلم لنا على هذه التظاهرة وأكيد غادي نعرجوا عليها ضمن فقرات هذا البرنامج. في الحقيقة هذه الملحمة جات من فكرة أنه على أساس أنه كنا تنطق على أن هذا الخطاب ديال هذه السنة هذه عاد يكون خطاب يحمل مسألة الحسم في هذا الموقف ديال الحكم الذاتي. وفعلا توقعنا ما جاش خاطئ، وفعلا الحمد لله جاء يعني لبى الرغبة والآمال ديال المغاربة الشمال الجنوب أنه مجلس الأمن اعترف بالحكم الذاتي. وكما شفنا أن المغرب قاطبة من الشمال للجنوب من الشرق للغرب كلهم محتفل بهذه المناسبة هذه. لذا يعني قررت الفيدرالية المغربية للفنون الشعبية تدخل في هذا الإطار ديال هذه الاحتفالات وتنظم هذه الملحمة وسماتها ملحمة الحسم. علاش؟ لأنه هي تتعرف الذاكرة الوطنية كعمل فني يعني مراكشي أصيل يجسد تلك الروح الوطنية، وبالتالي تبين أنه هذه المسيرة الخضراء ما هي إلا واحد الإرث في الذاكرة ديال المغاربة لمدة 50 سنة، لأنه أجيال تنشوفوا دوك أجيال اللي هما آباء وما يعني ما عاشوش هذيك في عمرهم ما وصلوش 50 سنه ما عاشوش هذيك الفتره ديال هذيك المسيره الخضراء. اذن هذيك المسيره الخضراء اللي يعني لها المغفوره الحسن الثاني طيب الله طراه كانت يعني لباو النداء بواحد الشكل يعني فوري وبواحد الحب، لانه باش يمكن تجمع 350 ألف فرد ومواطن وعزال حاملين في ايديهم المصحف والعالم الوطني ويمشيو كاين يمشيو يعني بالاقدام مئات الامتار مئات يعني ديال الكيلومترات ديال يعني في الرمال الصحراء. لاش لا شيء الا باش يقولوا حنا هذيك ارضنا وارض جدادنا. يعني حنا ما نختلفوش فيها.
وكما قال الحسن الله يرحمه ما يمكنش نفرطوا ولو يعني في حبه من الرمال. نعم هذه المساله هذه. نعم. طبعا سيدي حيدة، أكيد أن هذا الملحمة عندها واحد تأثير كبير. يعني اليوم نتحدث عن الملحمة الكبرى اللي رسمها المغفور له الحسن الثاني طيب الله ثراه، أو طبعا استكمل جلالة الملك المسار المتميز من خلال الحصول على القرار الأممي. طبعا سيدي حيدة، كيفاش كتشوف هذه الملحمة ديال الحسم في الذاكرة الوطنية المغربية، وشنو الرمزية ديالها بالنسبة للأجيال المتعاقبة؟ وفي نظركم واش شنو هو الدور اللي لعباته هذه الملحمة في توحيد صفوف المغاربة من الشمال إلى الجنوب، وفي تعزيز روح ديال الوطنية والانتماء؟ سيدي عز الدين. اللي بغيت يمكن نقول في هذه الناحية هذه أنه هذه الملحمة الذاكرة الوطنية خرست قيام ديال المواطنة الحقة فعلا وبالإجماع حول الثوابت اللي هي الله الوطن الملك. تتنقل رسالة الوفاء للوطن وللملك وللأجيال المتعاقبة، بمعنى أن هذه رسالة مفتوحة يعني للأجيال اللي تشبعوا بهذا الإرث اللي خلاوه الأجداد ديالنا، لأن الأجداد ديالنا ووالدينا ويعني الناس اللي مشاو لهذيك الصحراء ضحوا بالنفس والنفيس، أرواح شهداء قدموا أرواحهم فداء الوطن. وكاين الناس اللي يعني هاجروا الأسر ديالهم ومشاو. نعم. وكاين اللي استقر تما، علاش؟ لا لشيء اللي يكون تيقول لك هذه الأرض بحالها بحال الأرض اللي خليت يعني في الداخل، هذه أرضنا كلها. بمعنى أنه التلبية ديال هذيك النداء ديال الحسن اللي جات على ضوء الأغنية نداء الحسن، أنه حتى شي حد ما كان تيشك أن في يوم من الأيام راه غادي يتحقق المراد وغادي نحصلوا على هذيك الأقاليم الجنوبية وغادي تولي جزء من الوطن، وهذا شيء لا جدال فيه. نعم. طبعا كيفاش ساهمت المسيرة الخضراء كأبرز محطات هذه الملحمة في تغيير مجرى القضية الوطنية على المستوى السياسي والدبلوماسي؟ وانتم طبعا كمثقفين وكمهتمين تبعتوا عن كتاب كيفاش أن الدبلوماسية المغربية والحنكة ديال الدبلوماسية المغربية أعطت الأكل ديالها منذ 50 سنة. إلا جينا نقسموا كما طرحتي في السؤال ديالك السي حنين على مستوى السياسي، انه يعني اكدت المسيره الخضراء وحده الشعب المغربي واصرارها هذا الاخير على انه هذه المسيره الخضراء ما هي الا بدايه، ما هي الا انطلاقه، لانه كما كنشوفوا الان لانه حققنا هذاك المراد، ولكن عاد بدا الخدمه عند المغاربه. نعم. بمعنى انه المسيره ماشي هي الهدف في اخر نهايه المطاف، هي البدايه والغايه والنهايه هو ان نحققوا ما بعد المسيره، ما بعد الحكم الذاتي، لانه بغينا نبنيو مغرب اخر يعني بعقليه اخرى، بتنميه اخرى، يعني بمجهودات اخرى، بواحد الاصرار وبواحد الامل اللي تيحملوا هذا العنوان اللي عطى سيدنا لهذاك العيد 30 اكتوبر، عيد الوحده. بمعنى ما بقيش نهضروا على حاجه سميتها نهضروا على الوحده المغربيه من الشمال ديالو من طنجه للقويره. اذن هذا ومن الناحيه الدبلوماسيه كانت دبلوماسيه مرنه، دبلوماسيه ذات مصداقيه معقوليه، دبلوماسيه تتبنى السلميه في الحوار ديالها. عمر ولا المغرب نادى انه بافتعال النزاع ولا مواجهه، كان ديما تيخاطب الجيران ديالو بواحد الروح ديال التعايش والسلم وحسن الجوار. لكن للاسف تنتلقاو ديما يعني الرد تيكون ديما رد سلبي، رد فيه انفعال، فيه افتعال ازمه، خلق يعني كيان وهمي يعني باش. اذن هذه المسائل كلها كان المغرب واعي بها، وكان تيخدم بواحد الدبلوماسيه وبواحد الذكاء اللي فعلا هذه الدبلوماسيه اللي قنعات واحد اقناع كبير للمجتمع الدولي اللي عطات النتيجه هو هذا الاعتراف بالحكم الذاتي. وهنا ما يمكنش نفيو لانه المغرب بشكل عام هذا المشكل ما كانش مشكل انه سياسي ولا دبلوماسي، بل هو كان مشكل تيهم المغاربه كاملين بما فيهم مثقفين وفنانين. اذا المثقف هو كان حامل رساله وكان عنده دور دبلوماسي ثقافي، دور دبلوماسي فني. اذا انت الفنان ملي تيخرج على برا تيدافع على القضيه، المثقف ملي تيخرج للمنتديات الدوليه تيكون ديما مستحضر هذيك الفكره ديال انه لا جدال ولا نقاش في هذيك مساله انه الصحراء راه مغربيه. بمعنى انه كان كل شيء مجند وراء يعني الطرح المبادره الحكم الذاتي اللي طرحها سيدنا
محمد السادس الله ينصرو. إذن كانت كل شيء مآمن، نختلفوا كفرقاء سياسيين اجتماعيين مثقفين، ولكن نجتمع كلنا حول ما يسمى بالوحدة الترابية، لا نقاش فيها ولا جدال. نعم. طبعا هناك واحد التلاحم بين الشعب والعرش. كيفاش تجسدات هذا الروح ديال التلاحم من خلال هذه الملحمه ديال الحسم دائما، وحنا كنتكلموا على ملحمه ديال الحسم، ملحمه ديال القرار الاممي اللي كيحسم نهائيا القضيه والوحده الترابيه للمملكه ومغربيه الصحراء. هذا التلاحم ممكن نفسروه في كلمه بسيطه جدا، هو انطلاقا من ايمان المغاربه وبالتالي من البيعه تيبيعوا المغاربه، تيبيعوا السلطان، تيبيعوا العرش. اذن هذا التلاحم بين الشعب والعرش جسد بشكل فوري في التلبيات او النداء حسن الثاني الله يرحمه لانطلاق المسيره الخضراء. يعني كانت واحد التلبيه بشكل فوري بدون قيد او شرط، مادام ان الامور تتعلق بالوحده الترابيه كل شيء كان مجند وكل شيء كان متحمس وكل شيء كامل السباقين انه يمشيوا شباب وشيب فعلا مثقفين وفنانين، كل شيء مشى لهذيك المسيره، بمعنى انه حنا كانت وحده وطنيه، كتجي لك وحده وطنيه كل شيء منطقه، يعني يعني اطياف الشعب المغربي كلها مشات شاركت في هذه الشيء اللي باش تجسدوا الخصم والعدو والعالم كله انه راه كاين واحد الوحده بين العرش والشعب. نعم. إذن أكيد دائما مواصلين سيادنا المستمعين والمتتبعين الأوفياء، وأذكر السادة المستمعين والمتتبعين الأوفياء أننا نتحدث عن مسيرة الحسم أو ملحمة الحسم، ولهذا الغرض نستضيف في البلاطو الأستاذ سيدي محمد عز الدين سيدي حيدة، رئيس الفيدرالية المغربية للفنون الشعبية، بالإضافة إلى الفنانة المراكشي سيدي عبد الصمد الكسيس عضو بالفيدرالية والملقب بالبلان. مستمعينا الأوفياء نتوقف لفاصل قصير ثم نواصل. منبر مفتوح، مساحة للرأي والحوار، قدر تكلم، عبر، ناقش، نفتحوا جميع الأبواب أمام كل الأصوات. منبر مفتوح، الكلمة الحرة كتصنع الفرق. إذن عودنا رجعنا لكم سيادنا المستمعين في الجزء الثاني من برنامجكم منبر مفتوح. أكيد دائما حاضر معنا سيدي عبد الصمد البلان بالمقطوعة ديالو وبالتقاسيم ديالو مع الهجهوج. أول طبعا في الجزء الثاني سنكمل الحديث دائما في إطار برنامجكم منبر مفتوح ومسيرة الحسم مع الأستاذ سيدي عز الدين سيدي محمد عز الدين سيدي حيدة، رئيس الفيدرالية المغربية للفنون الشعبية. إذن مستمعين الأوفياء نخليكم اللحظة مع سيدي عبد الصمد الكسيس. ويا سمرة رمالك ذهبية، رمالك ذهبية، ربي عطاك من فضلو جاد عليك. ويا سمرة رمالك ذهبية، ورمالك ذهبية، ربي عطاك من فضلو جاد عليك. الصحراء وبحور ومدن زهية ودشور هنية، ومدن زهية ودشور بهية، زينت فيك يا ربوع بلادي سلا جبال
والنساء ورجال بالعزم والنية ما شاء الله. صحراء وبحور ومدن زهية ودشور بهية ومدن زهية ودشور زهية زيانت فيك يا ربوع بلادي الجبال ونساء ورجال بالعزم والنية ما شاء الله. الله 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 يرحم الخامي وبطل التحرير والله يرحم الحسن مبدع المسيرة الله يحفظ سيدي محمد السادس اللي جنا بيها وحدها وحدنها ما شاء الله. ويا سمرة رمالك ذهبية رمالك ذهبية ورمالك ذهبية ربي عطاك من فضله وجاد عليك. إذن أكيد مستمعينا الأوفياء مواصلين هذا الساعة الأثيرية من خلال برنامجكم منبر مفتوح. سيدي عبد الصمد كنشكرك جزيل الشكر على هذا المقطوعة الغنائية. أكيد طبعا تتحمل في الطيات ديالها البعد الوطني. نعودوا نرجعوا للنقاش مع الأستاذ سيدي محمد عز الدين سيدي الحدا رئيس الفيدرالية المغربية للفنون الشعبية. طبعا سيدي عز الدين اليوم كنشوفوا نموذج أن الفن عنده واحد الوقع كبير في هذه المسيرة ديال الحسم. كنشوفوا جيل جلالة كنشوفوا واحد المجموعة من المجموعات عطاو واحد القيمة مضافة لهذه الملحمة. اليوم نتكلموا كنموذج سيدي عبد الصمد عطانا واحد المقطوعة غنائية كتحمل في الكلمات ديالها مجموعة من الرسائل الوطنية بامتياز. شكرا سيدي حنين. فعلا تنقسم معك هذه الفكره هذه. انا تعتبر الفن تيحمل واحد الرساله كبيره وكبيره جدا. هنا قبيله شرط واحد الاشاره على ان الدبلوماسيه الفنيه الدبلوماسيه الثقافيه. مثلا تنشوفوا الفنانين تيمشيو مهرجانات منتديات دوليه مثلا سواء في الغرب او في الشرق يعني في الدول العربيه او في الدول مثلا الاوروبيه والامريكيه. تتلقى انهم يحضروا تيختموا هذيك الامسيات وداك الشيء يعني بلقاء فني وتيشاركوا وتيغنيوا اغاني اللي هي وطنيه ذات صبغه يعني من روح حماسيه ومن روح الملحمه ديال المسيره الخضراء. ملي تيغنيوا مثلا عيون عينيه ولا تيغنيوا داء الحسن تلقى هذاك الجمهور كله تيشارك بما فيه الاجنبي. تلقى حتى هو تيغني يحاول يغني علاش هذاك الايقاع اللي نابع من القلب في ذاك اللحن. لان ملي تجي تشوف انت تيتفاعل مع ذاك اللحن ومع ذاك الايقاع ومع ذاك الحماس راه ما جاش هكاك. لذاك الانسان اللي عطى من روحه عطى من ابداعه عطى من خياله عطى من فكره بواحد الاخلاص بواحد الحب. هذاك الشيء باش خرجت الاغاني خرجت خالده ويعني وحققت واحد الوقع على المستمع كيفما كان جنسه ولونه ويعني وتاريخه وحضارته الا تلقى هذاك الفن عنده واحد الوقع عنده واحد البصمه في نفس الداخل والاحاسيس ديال الانسان المتلقي. نعم طبعا احنا كنتكلموا اليوم على الجيل الصاعد. شنو الاثر ديال هذه الملحمه على الشباب المغربي اليوم وكيفاش يمكن نقلوا القيمه ديالها للاجيال الصاعده سيدي عز الدين؟ انا اللي بغيت نقول من هذا المنظر نعم على هذا الشباب هو احنا بشكل عام كمثقفين وكفاعلين جمعويين المجتمع المدني وكفنانين أن نحاول ما أمكن هذا الشباب خصوصا هذا الشباب ديال الجيل 2012 أنه نحاول نوجهوا ليه البصلة للطريق الصحيح. بمعنى أن كنا لا يختلفوا اثنان فكنا كلنا نبغيو هذا الوطن وحتى الشعارات اللي رفعوا والقضية اللي رفعوا
كانت يعني ما اختلفوش معهم الناس، لانه قضايا اجتماعيه تمس المواطن، الصحه، التعليم، محاربه الفساد، كنا مع هذه القضايا هذه. ولكن الطريقه باش خصها تطرح طريقه اللي تنطلق من حب الوطن. علاش؟ لان ابائهم وجدادهم كلهم تيبغيو هذا الوطن، كلهم ضحاو من اجل هذا الوطن. لولا هذيك التضحيه ما يلقاوش هذا الشباب هذا الاستقرار وهذا الامن اللي كاين في هذا الوطن. يعني ما يمكنش الانسان يعرف القيمه ديال الوطن ديالو اذا ما خرج وشاف الدول الاخرى كيفاش تعيش. بمعنى الناس ما حاسينش بهذا الامن وهذا الاستقرار اللي تعيشوا المغرب. اذا راه هذه خصنا نحافظوا على هذا المكسب هذا. وبالتالي حنا يعني كمثقفين وكفنانين وكفاعلين ثقافيين وجمعويين، نعم، خصنا اللي قال سيدنا الله ينصرو في الخطاب ديالو التاثير، خصنا حنا ننقلوا هذه القيم واذكاء روح الوطنيه في هذا الشباب. معنى الشباب حنا ما عندناش وصايا عليه نحرموه انه يعبر عن الراي تاعو، لا بالعكس حنا نبغيو يعبر الراي تاعو، ما يبقاش مكبوت فيه لداخل، ولكن بواحد الطريقه حضاريه، بواحد الطريقه نتشاركوا فيها الجميع. وكنا حنا شباب ولا شيب ولا كهول ولا اطفال، كنا بغينا الوطن ديالنا التقدم ومشي من الحسن الى الاحسن، ولكن بواحد الطريقه اللي تتحفظ، يعني تحفظ لنا يعني الروح الوطنيه ديالنا، تحمل لنا ديك القيم اللي تتميز بها المغاربه. نعم. قيم التسامح، قيم التعايش، وقيم يعني الوحده اللي تجمعنا كاملين. نعم. طبعا هناك من الناحية التنموية كيفاش انعكست نتائج هذه الملحمة على تنمية الأقاليم الجنوبية للمملكة سيدي عز الدين، وكنشوفوا واحد الدينامية كبيرة على جميع المستويات منها الثقافية والتنموية. إلا بغينا نشوفوا نجاوب على هذا السؤال نطرحوه في شقين. يعني نشوفوا المغرب ما قبل 75 والمغرب ما بعد 31 أكتوبر 2025. المغرب قبل 75 كيفاش كانت الأقاليم الجنوبية راه كانت صحراء قاحلة، ولكن إذا الزيارة الآن تيشوف المغرب تيشوف هذيك الأقاليم الجنوبية تحول كبير، تحول واحد البنية تحتية راه يعني ما شاء الله، من طرقات، من سدود، من يعني من مدارس، جامعات. والآن اللي هو أهم هو الميناء الأطلسي في الداخلة. هذاك الميناء الأطلسي راه مشروع كبير جدا. علاش؟ لأنه تجي تشوف راه طرح واحد القضية طرحها سيدنا على أنه الفكرة اللي هي جميلة جدا هي قضية ربح. انتم رابحين وحنا المغرب رابح. هاد الأفارقة كما الدول الأفريقية اللي ما عندهمش منفذ على البحر، نعم، والمغرب وفر لهم هذا المنفذ على المحيط الأطلسي، بمعنى الداخلة تولي بوابة ديال إفريقيا على مستوى المحيط الأطلسي. إذن هاد البنية التحتية وهاد المشاريع المهيكلة اللي تدارت في الأقاليم الجنوبية راه ما سهلاش الإنسان يشوفها بعين، يعني بواحد العين موضوعية ومنطقية، ويبين واحد التحول كبير. إذن المغاربة عطاو من نفسهم، عطاو من مالهم، عطاو من جهدهم باش هذوك الأقاليم الجنوبية يوصلوا لهذا المستوى اللي وصلوا ليه. إذن تنقولوا إحنا الوحدة، راه وحدة المغرب كامل من الشمال للجنوب، من الشرق للغرب، راه عندنا المغرب بحال ما عندناش فرق. إذن ملي تنقولوا هاد حتى نفرحوا ملي تنشوفوا مثلا العيون، الداخلة والأقاليم الجنوبية كلها وصلت واحد المستوى من الرقي، من التمدن على المستوى من خلال البنية التحتية ومن خلال المشاريع المهيكلة. إلا تنفرحوا تنقول المغرب هذاك المغرب واحد بحالنا بحالهم، كاينش المشكل. إذن هنا خصنا هاد الشباب ينظر هاد النظرة ويقرا هاد القراءة ديال المغرب كيفاش واحد التحول فيه في واحد الزمن راه ماشي سهل، وعطى معطانا مغرب اخر في الجنوب. نعم. في ظل المتغيرات الإقليمية والدولية كيفاش ساهمت أو تساهم روح ملحمة الحسم اليوم في تعزيز الموقف المغربي داخل المنظمات الدولية؟ ممكن نجاوب على هذا السؤال من خلال أنه المغرب كان تيأمل العدالة ديال القضية ديالو. علاش؟ تيستند على دلائل اللي هي تاريخية وقانونية، محكمة العدل الدولية، في المنظمات الدولية بشكل عام. فعلا انت عارف انه ما تنطقش من فراغ، ما تنطقش يعني من ادعاءات وافتراءات، بل من حجج ومن دلائل اللي هي تاريخية عبر يعني قرون مضت، من خلال البيعة اللي كانت بين السلاطين العلويين وبين الأقاليم، بين السكان الأقاليم الصحراء. نعم. إذن المغرب ملي كان تيآمن بهذه العدالة القضية ديالو، عارف يعني كان متأكد أنه توصل واحد اليوم اللي غادي يربح هذه القضية وغادي يتعلن على يعني مغربية الصحراء بشكل نهائي. وهذاك الشيء اللي تم نهار 31 أكتوبر يعني وبافتخار كبير للمغاربة. نعم. بما أنك ذكرت يا سيدي عز الدين واحد التاريخ 31 أكتوبر، جلالة الملك
يقر بأن 31 أكتوبر عيد وطني. نعم. هذيك المناسبة اللي عطى سيدنا يعني راه فيها رسائل مبطنة، يعني كان لي صريح لأنه راه عيد وطني كباقي الأعياد الوطنية، ولكن رسالة المبطنة اللي خصني نقرا ما وراء السطور هو أنه سيدنا هذا العيد هو سماه عيد الوحدة، بمعنى لا مجال باقي النقاش انه نهضروا باقي نطرحوا هذا المشكل ديال نعم. ما بقاش هذا المشكل. هذاك عيد وحدة البلاد من الشمال الى الجنوب، بمعنى راه وحده خصنا نفهموا ديك مفهوم الوحده ونحللوها. هذاك العيد كاين المسيره الخضراء واليوم الوحده، فهذا حسم بشيء. المسيره الخضراء هي اللي ولدت لنا هذا عيد الوحده، يعني هذا النضال ديال 50 سنه ديال المسيره الخضراء بجميع المقاييس النمويه السياسيه وكذا، ولدت لنا هذا العيد الوحده اللي هو يعني زبده وثمره ديال هذا النضال ديال 50 سنه. عطانا هذا العيد الوحده اللي هو تيبين لنا انه سيدنا الله ينصرو كان حط واحد الاستراتيجيه، واحد خريطه الطريق كي قلنا قبيله، واحد الدبلوماسيه مرنه هادئه، نعم، وصبوره، وفيها اقناع، نعم، اقناع للمجتمع الدولي والاقناع للخصوم اللي بغاو يقتنعوا. وراه المغرب ديما كان في خطاباته، سيدنا كان في خطاباته تيدعي الناس يعني الجوار انه يتفهموا بموضوعيه بدون ديك الحساسيه المفرطه. وراه حنا ودائما مد يد، نعم، ما يجمعنا اكثر ما يفرقنا، اللغه، وحده التاريخ، وحده الدين، وحده الجوار. يعني هذه المسائل كلها توحدنا اكثر ما تفرقنا فعلا. علاش نخلقوا هذه المسائل اللي هي ماشي في صالح الشعوب؟ نعم نعم. طبعا انتم طبعا سيدي عز الدين باعتباركم كرئيس الفيدراليه المغربيه للفنون الشعبيه، اللي الغرض من هذا الفيدراليه هو جمع لم ديال واحد المجموعه ديال الفروق الفولكلوريه اللي اليوم نقدروا نقولوا كاين البعض فيها غادي للاندثار. واليوم حاولتوا تجمعوا واحد العدد من الفروق الفولكلوريه المحليه اللي كتحافظ على الموروث الفني الاصيل، ومن خلال هذه اللمه الكبيره حاولتوا انكم يعني ديروا ملحمه وطنيه اللي سميتوها ملحمه الحسم. تكلم لنا بعد على بعد الفيدراليه والفروق اللي كتنتمي لها. الفيدراليه يعني جات بواحد مشروع ديال انه اعاده الاعتبار لهذه الفروق الشعبيه التراثيه اللي تمثل جزء من الهويه المغربيه، التراث اللامادي. بمعنى انه كما سبق قلت في واحد الحوار اذاعي مع الاذاعه الوطنيه الجهويه، قلت على انه هاد الناس اغلبيه الفنانين التراثيين الشعبيين ما فاهمينش شنو هو الكنز اللي حاملين هما فعلا. بمعنى راه هويه تمشي على رجليها، بمعنى انه ما تبخصش هذاك الشيء اللي تدير، هذاك الكلام اللي تقول، وهذاك اللباس تلبس، وهذيك الطريقه مفهومه يعني الانثروبولوجي ديال الثقافه، راه كتمثل واحد جزء من الهويه الوطنيه اللي متميزه ومتفرده تتميزك على باقي الامم الاخرى. بمعنى انه انت خصك تفتخر براسك وتحمي داك الشيء تدير وديرو بواحد الافتخار وبواحد الكرامه وواحد عزه النفس. ما باقيش تاخذوا بداك الشكل الفولكلوري بائس وبخيس تقدموا يعني يعني السواح ككارت بوستال رديئه وفيها نوع من التسول، وتمشي مثلا للفنادق وتقدموا بواحد الشكل. لا، انا حنا تنقول الفيدراليه لا، بالعكس، انت خصك تقدموا واحد العزه وواحد الافتخار وبواحد الكرامه، وتقدموا انك معتز بداك الشيء اللي تقدم، وتيمثل لك هويتك وتيمثل لك تاريخك وتراثك وذاكرتك. بمعنى انت راه ماشي حر في الشيء تدير، راه ممكن انت الا درتي شي حاجه خطا انا كمواطن نقدر نثير انتباه نقول لك لا، داك الشيء ما تيمثلكش انت، تيمثل المغاربه كاملين فعلا، حافظ عليه. اذا هذه الرساله الاولى جات الفكره ديال انه هذه الفكره ما جاتش من فراغ، لانه هذه الملحمه الثانيه اللي درنا. الملحمه الاولى كانت في الذكرى الفضيه ديال عيد العرش 29. درنا واحد الملحمه وديناها لسيدنا، وقلنا ان الملحمه تكون بطابع مراكشي خالص اصيل، بداك الشكل ديالو يعني بالاسجال ديالو، بالاهازيج ديالو، بالازياء ديالو، يعني بالطابع، يعني الرقص، الموسيقى تكون كلها يعني مراكشيه اصيله نهديوها لسيدنا في هذيك.
الفكره بعد ما نجحت هذيك الملحمه ديال عيد العرش قلنا لما لا الذكرى الخمسينيه ديال المسيره نعاودوا ملحمه اخرى نضيفوا فيها حوايج اخرين ندير فيها ازجال اخرى تترمز للصحراء وهذا الشيء فعلا اللي تدار وقلنا على اساس انه هاد الملحمه تتهدى حتى هي سيدنا بمناسبه الذكرى 50 وكان ممكن نقدموها هو احسن نظرا الامكانيات اللي كانت محدوده جدا. كون كانت الامكانيات متوفره اكثر الا كون غادي يكون العرض احسن يعني والفروق تشال اكثر ومن ناحيه مثلا من ناحيه التقنيه ومن ناحيه السينوغرافيه ومن ناحيه الابداع الفني والخيال نعطيو اكثر ولكن حنا الانسان تيمشي على حساب داك الشيء الامكانيات اللي عنده. نعم. إذا دقائق قليلة كتفصلنا على نهاية هذه الحلقة. سيدي عز الدين كنشكرك جزيل الشكر وكذلك نشكر سيدي عبد الصمد لوكسيس الفنان المراكشي القناوي الملقب بالبلان كنشكره جزيل الشكر كذلك. نعم كإضافة. نعم أن الرسالة من هذه المسيرة هي كونها دفاع عن الوطن عن الوحدة الترابية فعلا وهي يعني واجب وطني مقدس بل هي فرض عين على كل مواطن مغربي لأنه يعني المغربي إمتى تتوحد وتتلقاه متجند كلهم من يعني جميع الأطياف ديالهم جميع الفئات العمرية أنه يد وحدة من تكون مسألة تمس الوحدة الترابية فعلا كل شيء تاني. هذا الشيء شفناه من التحرير من الاستقلال وكذا ديما المغاربة تكونوا في الصف الأمامية موجودين يعني ما يمكنش الإنسان يسمح في حبة فعلا هذه هي علاش ان المغاربه تلقاهم ديما مجندين وراء القياده ديالهم انه الا كان شي حاجه تمس وحده الوطن تلقاوهم هما الاولين في الصفوف الاماميه. شكرا. إذا طبعا هذه رسالة يعني كبيرة لوجهها سيدي عز الدين. أخيرا سيادنا المستمعين الأوفياء نختموا هذه الحلقة الخاصة اللي من خلالها حاولنا نسلطوا الضوء على الملحمة الحاسمة وكان يعني في ضيافة هذه الحلقة الأستاذ سيدي عز الدين سيدي حدا اولا باعتباره كرئيس الفيدراليه المغربيه للفنون الشعبيه بالمغرب وكذلك من احد المثقفين والمهتمين بالشان الثقافي بالمدينه الحمراء. نشكرك سيدي عز الدين على تلبيتك للدعوه والحضور معنا في البلاطو. كذلك نشكر واحد القامة فنية سيدي عبد الصمد لوكسيس على هذه المقطوعات الغنائية اللي قدمها السادة المستمعين الأوفياء. نلتقي في حلقة أخرى وبرنامجكم منبر مفتوح في أمان الله. منبر مفتوح مساحة للرأي والحوار قدر تكلم عبر ناقش نفتحوا جميع الأبواب أمام كل الأصوات. منبر مفتوح الكلمة الحرة كتصنع الفرق. تابعوا مع حنين بوخاري منبر مفتوح كل يوم سبت ابتداء من الساعة 5 مساء على شبكة راديو بلوس.